صباح الهنا، ازيكم؟ كيدزانيا هي مدينة كبيرة جدا جدا للأطفال. فيها محاكاة لأغلب الوظائف اللي الطفل ممكن يتخيل نفسه بيشتغلها. المدينة دي مناسبة أكتر للأطفال من سن يمكن 4 5 سنين، عشان خاطر يبتدي يحس بيها أكتر ويستفيد من المبلغ اللي هيدفع فيها. تحت ال4 سنين في مكان مخصوص تاني للأطفال هوريهولكوا، بس اقتصاديا بصراحة في بدايل بره كيدزانيا هتبقى أرخص منه والأطفال ينبسطوا برضو. أول ما بتدخلوا بيبقى في بنك بيدي للأطفال الفلوس. العملات بتاعت كيدزانيا اسمها كيدزوس. الطفل جوه كل ما بيشتغل بيصرف من او بيكسب فلوس على حسب طبعا الشغلانه اللي بيشتغلها. وفي شغلانات او مصانع او حاجات بيدفع فيها فلوس. اي لعبه او وظيفه الطفل محتاج يلعبها لازم هو اللي يكسب فلوس من الكيدزوز يدفعها، مش هينفع ماما او بابا يدفعوا له فلوس عاديه. في شغلانات زي اللي قدامكم دي بتاعت الفاشن والموديلنج والحاجات دي بتكسب فلوس كتير طبعا. الدكاترة للأسف هناك بياخدوا فلوس قليلة قوي. في سوبر ماركت فلوسه معقولة مش بطالة خالص. بيتعلموا هناك بقى ازاي يشتغلوا شغلانات مختلفة، الكاشير ورص الحاجات، وعلى قد ما بتتعب على قد ما بتاخد كيدزوز. دي لعبة بيحبوها جدا، لعبة سوبر ماركت بيبقى عليها طابور طويل جدا. هتلاقي دايما على باب كل لعبة لوحة تفصيلية بتقولك ايه المهارات اللي الطفل ممكن يتعلمها لو دخل اللعبة دي. هتلاقي شاشة بتقولك السن المناسب، اللعبة دي بتشيل كام طفل، بتقعد مدة قد ايه. العداد بيبتدي يشتغل قدامك بحيث تعرفي الطفل متوقع يخلص في خلال قد ايه. دي عيادة الأسنان مثلا، الأطفال بتحب تدخل تلعب فيها. ده سكاتشرز، مصنع سكاتشرز، بيتعلموا يعملوا الجزم ويلونوها، بتطلع في الآخر شكلها لذيذ جدا. هتلاقي الأطفال طالعين من DHL البريد السريع، شكلهم لذيذ جدا، هم بيجروا يوصلوا الطرود بمنتهى الحماس ويكسبوا فلوس في الآخر. الأطفال بتحب الميكانيكا وتصليح السيارات، هتلاقي ورشة وبنزينة. الأطفال الأكبر ممكن يدخلوا الأهرام، يعرفوا أكتر عن الصحافة وصناعة الخبر والجورنال وكل التفاصيل بتاعته، دي برضو لذيذة للسن الأكبر شوية. تلاقي طابور طويل جدا بقى قدام كالوجز، المصنع بتاع الاندومي والحاجات دي. الأطفال بتلبس بقى زي الشاف وتدخل تقعد جوه. الحقيقة وبيدفعوا فلوس من الكيدز بتاعتهم. الحقيقة أنا شايفة إن هم ما بيستفادوش أوي لأنهم بيتفرجوا على الاندومي وهي بتتعمل ما بيعملوش اي حاجة بايديهم. في مصنع تاني للبرجر، مطعم بيبقى بفلوس بقى حقيقية مش بكيدزوز، وبياخدوا بقى الساندويتش ياكلوه. ده بيديهم فرصة ان هم يعملوا الاكل بنفسهم اكتر. دي بالك كيدزانيا بتمنع دخول الاكل خالص ليكي او للطفل، الا لو بيبي مثلا هتدخليله بيبي فود او حاجة، يعني انواع معينة كمان. فلو انتوا هتقعدوا ال5 6 ساعات اكيد هتحتاجوا تجيبوا اكل، ودي حاجة تعملي حسابك فيها في الميزانية. الأطفال الأكبر بقى عاملين لهم مؤخرا حاجة ليها علاقة بالمتاحف والأثريات والفراعنة والكلام ده، لطيفة جدا جدا للسن الأكبر. توشيبا العربي عامل قسم كده لطيف بيعلم الولاد التسويق. في طفل جه عمل معايا استبيان لذيذ جدا. جزء الرسم ده الأطفال بتحبه وبتدفع فيه كيدزوز. بيحبوا يلونوا ويعملوا لوحات. واللوحة طبعا بتقعد لها ساعتين عشان تنشف وبتبوظ لك كل هدومك، فخدي بالك. بس المهم ينبسطوا، دي اهم حاجة. ركن الحريق بقى والإطفاء، يا ده عشق عندهم. وبصراحة مفيد لأنهم بياخدوا فيلم كرتون كده يتعلموا أكتر عن الحرايق وإزاي بتطلع وإزاي يطفوها، وبيروحوا عملي بقى يركبوا العربية بتاعة الإطفاء. بيبقى مشهد لذيذ قوي بالأصوات كمان. والأوتيل ده معمول كده موديل إن هم بيطفوه، بيتحرق، بيعمل نفسه بقى كأنه بيتحرق، والولاد بتنزل هتشوفوا دلوقتي تطلع بقى خراطيم المية وتقعد تطفي، ويبتدوا بقى يغنوا ويقولوا الصيحات بتاعت رجل الإطفاء، ويرجعوا يركبوا عربيتهم. بتبقى حماسية ولذيذة جدا. جنبهم في الأكاديمي بتاعة التمثيل، بيدخلوا برضو يتعلموا فيها حاجات ويطلعوا يعملوا شو كده راقص كده حوالين المسرح اللي بره. فبتبقى برضو حماسية للأطفال ولينا يعني. جزء السواقة بقى بيدخلوا مدرسة السواقة يعرفوا أكتر يسوقوا صح ازاي. بنتي وانا راجعة في الطريق قعدت بقى تأدبني وتقولي اني بسوق غلط، وبيطلعوا شهادة طبية عشان يطلعوا الرخصة. وبعد ما بياخدوا الرخصة بقى بيبتدوا يطلعوا يسوقوا العربيات اللي بره. لو هتروحوا تاني خدوا معاكم الرخصة تاني بقى لأنها هتنفعكم في الزيارة الجاية لو رحتوا تاني
الاطفال الصغيرين ليهم نيرسري صغيره، والام بينفع تدخل معاهم لغايه حوالي 4 سنين